شافوا البيتزا كلاو ولا الفطائر كلاو يعني هذاك الجواز وعجبهم بالبزاف. اما بالنسبة للعشاء يوم الاحد، كما قلت لكم هذيك الكلوه هذيك قسمتها، الجزء الثاني هدايا درتو جوغ شطيطحه كلوه جد قمة في البنه، وبنتي تشهات الكرانتيطه، درت كمية هاد ال place غير يا البنات والله غير كملوه هذيك الليلة يعني sur place. بالاضافة للمعقوده، قال لك زيدي عاودي لنا المعقوده، درت لها genre accompagnée بالصوص هكا ولا تقدري بدونها، سلطة تقدري ديروها des sandwichs، تقدروا يعني جات بنينه بزاف يعني ولا اروع. بالنسبة للعشاء يوم الاثنين، الغداء يا البنات ما طيبتش كيما شفتوا، طيبت اليامات اللي فاتوا، اللي يقعد في الفريجيدير نسخنه لهم، ما نطيبش اطلاقا اللي نسخن. وفي العشاء درت لهم هاد سكالوب في la grillade، يعني رائع كدريتو بمرفوق بالارز، ارز ب la sauce champignon، جات بنه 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 بنه، يعني طبق.